نشوفوا اكزرسيس ثاني. اكزرسيس ثاني شو يقول لنا؟ نشوفوا دابا كيفاش تتم العمليه، ولا قالوا لكم صابوني ديال لابليكاسيون كيفاش تتم العمليه ديال لاكاس سوبر مارشي. يعني تجي جالسه في لاكاس اولا ديك لاكاس تيجي الكليان تيدوز لي برودوي ديالو اللي شرا تدوزهم في لاكاس وتخرج ليه توتال. ياك قال لك ان كليون اريف على لاكاس افيك سي زارتيكل ا بي، تيجي الكليان قدام لاكاس بلي زارتيكل ديالو بداك لو برودوي اللي شرا باش يخلصهم. La caisse enregistre le numéro d'identification de chaque article ainsi que la quantité s'il est de هاد لا كاس يعني 212 تتونجيستري ديال الكود لاتونتيفيكاسيون ديال الارتيكل، وإلا كان فايت بياسة تتكون تتونجيستري واش 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5. واخا قالك لا كاس افيش لو بري دو شاك ارتيكل اي سون ليبالي. دونك انا ملي تندوزها لاباري في لاكاس حتى هي تتونجيستري تتسجل ليا السميه ديالو والبري ديالو. دونك اون فوا تندخلهم كامل تنساليهم تعطيني فان ديال لا فونت. واخا دونك وفي الاخر لاكاس غتافيش ليا التوتال، وغتقول للسيد غتقول للكليان ديالها المونطون توتال تافيشيه ليه في ليكرون، والكليان غيختار كيفاش الطريقه باش يخلص، واش ليكيد باش يخلص ليكيد. الا كاين يخلص ليكيد عندنا دو شوا، يا اما ليكيد ياك اولا بكارت دو كريدي. الا كان يخلص بالليكيد يعطي لاكاس الفلوس، لاكاس غتشد الفلوس تونكيسيهم وغادي تشوف المونطون واش غترجع ليه شي حاجه ولا ما ترجع ليه. الا كانت ترجع ليه راه غتانديكي بشحال بقى ليه باش غترجعوا ليه. واخا الا كان يخلص بشاك لاكاس غتونجيستري النيميرو ديال لا بياس ديدونتيتي دو كليون يعني لا كارت. واخا وإلا كان يخلص بكارت كريدي لا دوموند d'autorisation envoyée avec la saisie. دونك خاصها يدخل الكود ديال لوثنتيفيكاسيون. صافي في الاخر لاكاس غتونجيستري لا فونت وتامبريمي لي داك الروسي وتعطيه تشيك. دونك هادو هما لي زيتاب. دونك حنا تلاحظوا ديما كاين عمليه ما بين لاكاس والاشتور. واخا دونك عندي دو زاكتور اللي غتتم بيناتهم العمليه. عندي الكيسيي بصفه عامه هو اللي تيكس لاكاس، ولا لاكاس اصلا بصفه عامه، والكليون واخا الكليون ولا الاشتور ديال. دونك كما قلنا اول حاجه غدار هي غيدير ديبو ديال الاخر. هذا الكليون غيمشي عند الكيسي وغيدير ديبو ديال الاخر. غنتبعوا غير لي زيتاب اللي قالك اول حاجه غيدير ديبو لاكاس فين هي لاكاس افيك سي زارتيكل، يعني غيدير ديبو غيجيب لي زارتيكل ديالو يديبوزيهم قدام لاكاس. ياك هاي غيدير ديبو ديال لي زارتيكل. واخا غيجي الكيسي غيبقى يشد كل ارتيكل ويدوزو في لاكاس، بمعنى تيسجلهم في لاكاس. واخا دونك اون فوا داك الكيسير، لان ملي تجيبي الشيطر تجيبي نتيا لي برودوي ديالك نتيا اللي مقديه تحطيهم قدام هذاك السيد اللي جالس قدام لاكاس هو الكيسي. دونك هذاك الشيء تيشد كل برودوي وتيدوزو قدام على لاباري على لاكاس. دونك هادشي اللي كاين تيشد كل برودوي تيدوزو هي السيزي اصلا هو تيدوزو تيسيزي تيتونجيستر داكشي. شنو تيتونجيستر قلنا النيميرو يعني الكود بار ولا كونتيتي الا كانت فايته واحد. واخا من بعد لاكاس قلنا اش دير تترجع ليه البري تكتبوا ليه قدامه وتكتبوا لك انت في ليكرون. يعني لاكاس تكتب لك البري تكتبوا لك الكيسي قدامه شارف الثمن وتكتبوا لك نتايا راه تتكون قدامك واحد ليكرون قدامك. واخا من بعد هذاك الكيسي صافي تيسالي تيقول لك صافي راه تسالات لعمليه البيع، تيقول لك فين فونت يعني تيجمع لك حوايجك تيقول لك صافي ها حوايجك خلصني ياك تيافيشيو لك التوتال تي لاكاس تقول هذا التوتال هذا التوتال. واخا من بعد خاصك تخلص التوتال. متفقين تتقول لك هذه راه معوده نورمالمون توتال بي معوده. تجي لهنايا انت غتختار واش غتخلص بالليكيد. واخا انا في الحاله غنطريطيو غير الليكيد واخا حيت هي اللي فيها التريتمون فيها بزاف. دونك الا كان غيخلص بالليكيد اش غيدير غيشد غيخلص فلوس بالليكيد يعطيها للكيسيي. الكيسيي غيدخل لي زانفورماسيون لاكاس بان غيسيزي المونطون اللي عطيتيه ياك. لاكاس اش غدير غتافيشي الغيست يعني بشحال بقى اغوندغ هو الغيست. يعني مثلا قال لك راه خاص 800 درهم عطيتيه 900 لاكاس تافيشي لك 100 درهم
بمعنى راه خصني نرد لك 100 درهم، تعطيها للكيسي وتعطيها لك انت باش تعرف شحال ترد الصرف. من بعد هذاك الكيسي غيرد لك داك الموني الغاس اللي بقى لك صافي. اون فوا غيرد لك الفلوس حيت مين تي اونجستري هنايا صافي لا كاس تقول لك هاد التيكي ديالك. مين تعطي التيكي للكيسي، الكيسي تيعرض لك التيكي. اسمع ليا، الكيسي تترد لك الكيسي تيرد لك التيكي واخا. بمعنى حنايا راه تنهضروا بان راه هنا بحال كاين دو زاكتور، كاين هذا هو لاكتور برينسيبال ونقدروا نقولوا هذا هو لاكتور سيكوندير اللي تيخدم بهذه، ولكن في الحقيقه لاكتور اللي تيخدم بلاكيس يعني يخدم بلابليكاسيون د لاكيس راه هو هذا كيسي واخا مزيان. دونك هذه في هذه الحاله. كاينه حاله اخرى هي بان نقدروا نستغنيو على الكيسي كاع ونخدم انا اوتوماتيكمون انا ولا كاس، يعني ندوز البرودوي ندوز البرودوي ندوز البرودوي. دونك هنا هاد البارتي هذه كامله ما غاتكونش، نولي انا اوتوماتيكمون كومونيكي مع لا كاس واخا متفقين مزيان. هذا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. شوفوا اكزيرسيس اخر هو قالك on souhaite gérer les différents objets qui correspondent à l'activité d'un magasin de vente de fleurs. نفس القضيه دابا واحد المغازان تيبيعوا ويشريوا الورود الورود. Le client demande au vendeur des الكليان غيجي غيدوموندي للفوندور المعلومات، مجموعه ديال المعلومات. الورد مثلا عنده عيد ميلاد ينصحوا شنو هو نوعيه الورد اللي يعطي عيد ميلاد كذا كذا واخا. دونك اون فوا هاد الكليان غيدوموندي للفوندور دي زانفورماسيون، الفوندور بطبيعه الحال غيرد عليه يقول ليه لي زانفورماسيون اللي بغا. من بعد الكليون غيدير الكوموند ياك، الكليون غيكوموندي à la commande de son choix et le vendeur émet le bon de fabrication qu'il transmet à son. دونك اون فوا الكليون تيدير لا كوموند ديالو لما تيعطيها لداك الفوندور، هذاك السيد اللي جالس يبون، هذاك الفوندور اش غيدير غيعمر واحد البون ياك البون وغيعطيه لهذاك السيد الاوفغي اللي تيجمع الورود. يعني مثلا جيتي عنده قلتي لي انا بغيت الباكي انا ما تنفهمش الورد انا نقول لك بغا الالوان، جيتي عنده قلتي لي بغيت انا 10 الوردات حمر، جوج صفر، وحده خضراء وحده زرقاء. دونك هذاك الفوندور غيدير لك البون غيعطيه لك وغيعطيه الفلوريست هذاك اللي غيجمع لك دوك الورد باش يلقمو لك باش يقاد لك البوكي ديالك واخا. Le vendeur édite ensuite la facture correspondante. من بعد غيصايب لك لا فاكتور اللي غتجي معاه. L'ouvrier floriste crée la composition puis archive le bon de صافي. دونك هذاك الفوريسي غيجمع الورد ديالك ويقادو داكشي وغيصايب البون ديال الفابريكاسيون. alors la composition ومن بعد هذاك الفوريسي من يصايب لك الورد يجمعو ويقاد لك البون ديالو داكشي غيعطيه للفوندور باش الفوندور غيعطيه لك صافي. من بعد غتجي لا فاكتور ميزو كليون، من بعد غنعطي البون ديالي للكليون ونعطيه لا فاكتور ديالو وغيخلصني صافي. غيخلصني وغنعطيه لي دوني ديالو وغيخرج هو من المكازا واخا. دونك بطريقه بسيطه ان يجي كليان غيلقى فوندور قدامه غيقول ليه يسولو على الورد على كذا كذا، الاخر غيجاوبو. من غيجاوبو غيدير الكوموند يقول لي على فكره انا بغيت هذا النوع هذا النوع هذا النوع هذا النوع ديال الورد واخا. داك السيد انت ملي تقول ليه داك الفوندور راه تيقيدش بغيتي صافي. اون فوا تدير الكوموند ديالك تيشد ديك الورقه اللي لقيت فيها داك المعلومات ديالك وتيمشي يعطي داك الفوريسي هذاك خونا اللي خدام غيجمع لك الورد واخا. هذاك خوينا غيجبد الورد غيقاد لك الورد غيقاد البوكي غيقاد الاصناف وهذا الشيء اللي بغيتي انت وغيقاد لك ارشيفي داكشي غيدخلو عنده في الكتاب بان كونكوا راني بعت هذه بعت هذه بعدا غير اونجيستري داكشي وغيرد عليك. غيجيب لك البوكي ديالك يجيب لك البوكي ويجيب لك مع البون بان راه اش خرج. غيجي الفوندور اللي هو اللي غيشد هذيك المعلومات غيحدد الثمن غيفيكسيه وغيعطيك غيقول لك ها سيدي ها هو الثمن ها البون ديالك غتخلصو غيعطيك الورد ديالك والبون ديالك والله يعاون الله يعاون واخا. كلشي اللي كاين. دونك حنا شكون اللي تيداخل شكون اللي تيتعامل عندنا ثلاثه الناس. عندنا الكليون وعندنا الفوندور وعندنا الفلوريسي. دونك ثلاثه هما اللي عندنا اولا لوفغيي على حساب شنو مسمينهم انا مسمينهم اوفغيي فلوريسي ياك اوفغيي فلوريسي فين هي ما عليناش هاي اوفغيي فلوريسي. دونك اوفغيي هاكا. دونك قلنا اش غيدير الكليون غيدير دوموند رونسينيومون هادشي اللي قلنا حنا تنتبعوا غير ديك لي زيتاب اللي قالوا لنا في الاول. غي دوموندي الرونسينيومون الفوندور غيرد عليه غيقول ليه لي زانفورماسيون اللي خاصو يعرف. من بعد الكليان قلنا غيدير الكوموند من يدير الكوموند غيكريي واحد البون دو فابريكاسيون غيصايب ليه البون واخا. هذاك البون لمن غيتصيفط لوفغيي باش يجمع غيترونسفيرها للوفغيي. الوقت اللي لوفغيي تيجمع هذا البون
ولا هاد الفوندور غيقاد الفاكتور، واخا هو اللي غيقاد ايديت الفاكتور. يعني انا قلت لك هاك اجمع لي هاد الورد وخدمت قاد لك الفاكتور، نكتب باش نصايب لك الفاكتور، واخا من بعد ملي تصايب الفاكتور غنامبريميها. ما عليناش، المهم هادي ما مفرضوهاش عليا، ما قالوهاش الفوق. دونك هاد لامبريسيون فاكتور ممكن تزيدها ممكن لا، حيت ممكن يكتبها لك فرقه، المهم حيت ما ديكلاراوها شنو الفوق، واخا ما عليناش. نفترضوا بان قالوا لنا غتامبريما، دونك انا ملي تنكتب لك الفاكتور غنامبريميها، غنحطها عندي، راه ما نعطيهاش لك، باقا عندي ياك. في نفس الوقت اللي انا صايبت الفاكتور، هذاك السيد لوفغي راه خدام تيجمع ليا الورد، من غيجمعو غيرجعوا ليا ياك، غيصيفطوا ليا، غيدير الكومبوزيسيون ديالو غيردو، يعني غيدير داك البوند كوموند كيما البوند فابريكاسيون كيما قلنا غيقادو صافي، وغيرجعها ليا غيليفري بها ليا. دونك انا ولات عندي انا لي فوندور صافي، ولات عندي الطريف ولا عندي البوكي كامل. دونك اش غندير، غنقول للكليون هاك ها الفاكتور ديالك، الكليون غيخلصني وغنعطيه البوكي ديالو وانا ساليت، واخا. دونك كيما قلت لكم باختصار يكفي نعرفوا شنو مطلوب وشكون اللي غيخدم بهادشي صافي. كيما قلت لكم راه كل واحد سا ديبون على لابليكاسيون. بحال مثلا انا نفترض بان ما نديرش لابريسيون، نعطيه فرقه، دونك ما نديرش هادي كاع، واخا. شي واحد يقول لك لا انا ما غنامبريميهاش، غنصيفطها ليه بار ايميل، يعني غنصيفط ليه الفاكتور بار ايميل، دونك ما غنديرش امبريسيون، غدير اونفويي بار ميل، فهمتي. دونك سا ديبون على حساب لي بوزوان ديالو كل واحد شنو. بحال هاد الكلمه تيقولوا شنا، تتبقى انت والابداع ديالك، واخا متفقين. دونك مزيان.